اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قدرت به وقضيت، فإنك يا مولانا تقضي بالحق لا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، فيا أكرم الأكرمين قربنا إليك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا سميع يا قريب يا مجيب.